مرحبا بكم في مدينة سبته المحتله. احنا دابا حدا البحر كنتمشاو، الحوت يا سلام غادي. واو واحد ال bateau باين جاي ليكم، ماشي هذاك، هو واحد اخر. لا ما تعرفش راسك دابا واش في المغرب واش في اسبانيا، مخلطه الدعوة والله الا مخلطه، شي كيهضر بالمغربيه شي كيهضر بالاسبانيوليه. مدينة غريبة وعجيبه باش تعرفوها. مرويكو قال لك المغرب من ديك الجهة، طوموبيلات فيهم الطريق في شكل، ديورا مصبغين في شكل. اول حاجة غنبداو بها وديما عزيز عليا انني ندخلها فما كنت في اوروبا، محبوب الجماهير، supermarché رخيص اللي كتدخل كتلقى فيه الهوته. اي واحد ساكن في اوروبا ولا اي واحد كيمشي تما كيموت على هادي، حيت هنايا الرخا. صحاب اوروبا كنشوفكم كتجيو لهنايا باش تشوفوا اللعيبات رخاص، ولكن هانيه حتى حنايا غناخذوا شي لعيبات. والله الدري وبنات يقدر يقتلك هذا الشيء، هذا يقدر يسيري لك الحياة ديالك الا مشيتي شي دوزتي هنايا بوحدو وبغيتي دير فيها ديك اللعيبة ديال انك تخليه بوحدو بلا حليب بلا والو، كتقلب على الموت. هذا بالضبط ناري هو الموت صحاب. هنايا بالضبط كيبان داك الطابع الاسباني ديال سبته، بناية Comandancia General، المهم ما داوش عليا في الاسبانيوليه. وهنايا كنيسة، وهنا كاين دوك الساحات الكبار بهذاك البني الاوروبي ديالهم. وبنات واحد الحاجة هنايا في سبته لاحظت ان الازقه كيفاش مبنيين، كيفاش دايرين لهم البلانات، كيفاش الصغار، كيفاش الصباغه، كلشي فوتوكوبي لجنوب اسبانيا. كتحس براسك راك في اسبانيا بحال في غرناطة ولا في شي بلاصة، فوتوكوبي. راه حتى هما عندهم فرقه ديال كره القدم كتلعب في الدوري الاسباني. هذا ال magasin store فين كيبيعوا التونيات، والفرقة ديالهم je pense كتلعب في ال troisième série في الدوري الاسباني. كيبقاو يمشيو ويجيو بالطيارات، مثلا اليوم غيلعبوا في واحد المدينة في اسبانيا، غدا غيرجعوا، تبقاو غاديين هكا جايين. هذا هو الكره عندهم.